هل تتوقعون إنها راح تنضف؟ بقى سنين حتروح بثواني مع هذه المكنسة. هذه مكنسة دينكس. الحلو فيها أكثر من راس للتنظيف، يمديك تختار بينها حسب الشيء اللي بتنظفه، ويجي فيها خزانين. الخزان الصغير هو اللي تحط فيه موية وشوية من سائل التنظيف، والخزان الثاني مخصص للموية المتسخة بعد التنظيف. ومع زر التشغيل في زر مخصص للشفط وزر مخصص للغسيل بالبخار. حرفياً بتغنيك عن شركات التنظيف، قوة الشفط فيها جداً عالية. وهذه كانت البقعة قبل، وهذه بعد التنظيف بعد ما جفت، وعروضهم ما تتفوت أبداً هذه الفترة، مع ضمان 2 سنين، وموجود تاب وتمارا